يا رب ارزق قلب كل مشتاقة للذريه، بنيه ولا وليد اللي ونسوها ويعمروا عليها. يا رب جبر بخاطرها ورزقها ان شاء الله بشرى من حيث لا تحتسب. انا عارفك باللي راه صبرتي وبلي راه كتسناي. اللي عليك دابا هو تحسني الظن بالله وترددي هاد الدعاء اللي غادي نقول لك: ربي لا تذرني فردا وانت خير الوارثين. غادي تكوني عارفه هذا الدعاء ديال سيدنا زكريا اللي تا هو كان باغي الذريه، فدعا الله سبحانه وتعالى بهذا الدعاء ورزقه الحمد لله. وتنتي ان شاء الله ربي يدي رزقك، ادي رزقك. فقط احسني الظن بالله وكملي العبادات ديالك، ما تيأسيش وما تخليش الشيطان يدخل لك راسك ويوسوس ليك ويقول لك ربي راه ما يستجيب لك. ربي غادي يستجيب لك وادي رزقك من حيث لا تحتسبين. ف ما تنسيش تصيفط هذا الفيديو للبنيه اللي غادي تكوني حاسه بانها محتاجه تسمع لهاد الكلمات اللي ان شاء الله غادي يكون بلسم للقلب ديالها. ويا ربي يا رب ترزقك ان شاء الله بالذريه الصالحة اللي غادي يكونوا بارين بك ولا غادي يهزوك فوق راسهم كما كنقولوا، وغادي يكونوا خير الوليدات ان شاء الله. قولي امين.